يا ساتر، شوفوا شنو لقيت، كوكب ال dirt وكوكب بيت ال diamond وكوكب بيت ال emerald العملاق. اقول لك امير او صديق امير. لا. okay حرقت. okay انتبه. ما بقى شيء، ما بقى شيء. يلا ما بقى شيء، راح نخلص التحدي. okay يلا خلينا نروح. امشي امشي امشي. okay. okay هذا ماي، هذا ماي، هذا ماي، let's go. حلو. oh my God. يلا تعال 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 بسرعة. yes. اوه wow. لحظة، اخيرا طلعنا من هذا الجحيم اخيرا. بس لحظة امير، احنا خلصنا هذا التحدي بصعوبة. الحين راح نوصل الكوكب بيت ال dirt ضد كوكب بيت ال diamond الغني الاسطوري ضد كوكب بيت ال emerald العملاق. شنو تتوقع موجود داخل هاي الكواكب؟ والله العظيم اني متاكد، شوف اكو موجود زي الباب، يعني بكل داخل كوكب موجود شيء مرة اسطوري الظاهر بي يا اخي. اي والله. يلا تعال. okay اوه هلا والله. يلا تعال. هلا والله باوجا. لا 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 لا، لحظة، اول شيء اوجا تعال الي. اجيت لك اني. لا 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 يا اوجا، اني الغني، اني الغني. ها امير. اوجا شنو؟ اوجا شوف هذا ايش كبره. wow والله عملاق. اي طبعا اني الغني صاحب كوكب ال emerald. امشي لا هذا ال emerald، ال emerald هذا ال emerald. حلو، يعني انتم راح تجربون الكوكب مالتي مال ال emerald مو؟ اي طبعا. لا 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 يا اوجا، هذا الكلام ما يصير. اول مرة لازم تسوي التحدي مالتي اللي هو تحدي كوكب ال diamond الغني الاسطوري. والله تصدق يا اوجا حتى ال diamond مرة جميل. امشي لل diamond. okay خلينا نروح لل diamond. لا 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 يا اوجا، حرام عليك تعمل كذا، اني الغني صديقك، تعال سوي التحدي مالتي. يا dirt يا dirt، لا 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 تروح لا تروح. اوه يعني انتم جبناء تخافون من كوكب ال dirt، فاشلين. يا اخي شنو كوكب ال dirt يا اخي؟ يعني تقارن ال dirt بال diamond يا اخي؟ شنو ماكو مقارنة خالي. اسمعني امير شوف، خلينا نسوي التحدي مال كوكب ال dirt حتى نثبت له انه الكوكب مالته فاشل. يا اوجا اسمعني يا اوجا صديقي، اني انصحك تروح تسوي اول شيء التحدي مال هذا الكوكب الفقير. والله تحدي سهل، يعني مجرد تحميه حتى ان شاء الله تجي التحديات مالتنا الاسطورية. شنو تقول يا امير ويا اوجا؟ والله اوجا اني ما اقبل. ليش؟ لان ال dirt يا اخي احنا مو فقراء. شوف كنا نلعب بهذا التحدي مال البلوكات ال diamond الخطير، وتريدنا نروح نوسخ ايدينا ورجلنا بالكوكب، شو اسمه، بالكوكب مال ال dirt يا اخي. والله موضوعية هاي. والله صحيح يا امير، اني ايضا ما اقبل. لحظة عمو الفقير اسمعني، احنا ما راح نسوي التحدي مالتك الا مقابل تعطينا جائزة. طيب اني التحدي مالتي راح يكون انه تسوون هذا التحدي الاسطوري، وبالنهاية اكو صندوق وبلوكات حظ، انتم وحظكم، شنو اللي يطلع لكم انتم وحظكم. okay؟ اوه بلوكات حظ امير، سمعت؟ اذا بلوكات حظ بيها مجال يا اخي. اي الحين تمام. سلام لعبتي الباركور خالي، امشي قدام امشي. اي بس لحظة، شنو هذا التحدي مالتك؟ اسمعني يا اوجو يا امير، التحدي مالتي انه اكو جزيرة هناك، هاي الجزيرة داخلها مكان مرتفع وبي صندوق، لازم تجيبون الاغراض اللي بالصندوق وتجون، واذا سويتوا التحدي انتم اساطير. okay. يلا يا اوجا سوي التحدي مال هذا الفاشل. okay حاضر راح اسويه. okay يلا يا امير. oh my God، بسم الله بسم الله، انتبه لا تطيح، انتبه. okay اول وحده سهلة يعني بسيطة. okay خليني اكسر. اوه ادوات، هلا والله. شنو هاي؟ طلع لك سيف، طلع لي سكين. تعال البلوكه اللي بعدها انت راح تكسرها. okay واحدة. هاي مال الاسلام شوي خطره، انتبه. okay انتبه. okay من اول محاولة. okay بسم الله. لا noob، ها يا noob. اشمر لي بلوكات، اشمر لي بلوكات ارجوك، اشمر لي بلوكات. ما اشمر لك، اني ما عندي. okay اخذ هاي، اخذ هاي، اخذها، اخذها. okay بعد بلوكه، بعد بلوكه. okay بعد بلوكه. اكسر اكسر. okay يلا اصعد. ها وتقول عن التحدي مال هذا الفقير انه مو اسطوري. يا اخي والله لا، easy easy. خليني اكسر اني واخر شوي. بسم الله. خليني ابتعد اكسرها. لا فوق الحقني. تستاهل. واحد بالقاع. تعال بعد، تعال ساعدني، طلعني من هذا المكان. شوفوا حتى تتعلم المرة الجاية لا تسخر من الفقراء، يمكن تحدياتهم رهيبة. okay هي طيحتني. طيحتني والله العظيم. كل شيء ما سويت، كنت طلعت لحالك. شنو يعني كل شيء؟ اخي ولا امشي امشي. يلا مو مشكلة، راح نوصل لهذا التحدي الاسطوري مال الجزيرة مال الفقير. okay يا اخي المشكلة كثر ما هو سهل ما اطيح كل شوية، يمين بالله ما اضيع. okay هاي الي، وخر وخر، هاي الي. شنو راح يطلع؟ يلا قدام. ما حد شاف. ضعيف ضعيف، حظنا ضعيف، حظنا ضعيف يا ساتر. اوه امير كثير بلوكات حظ موجودة. وحده لي، وحده لك، وحده لي، وحده لك. okay هاي الي، الك، هاي الك، الك، اكسرها يا رب يا رب. ادوات ذهبية. okay هاي الي، خلينا نشوف شنو موجود. اوه قتله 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 قتله. okay okay موت موت. okay انا قتلته. جرب تعال، هاي البلوك النوب الك، اكسر اكسر. بسم الله. okay وخر، رجع لي فلوسي. خلاص راح ارجعهن، ارجعهن لك، ارجعهن. okay. Oh my God شباب، let's go. diamond ال diamond. اوه لحظة امير، صندوق شنو داخله؟ okay لحظة. صعد. لحظة خليه بالاخير اول مرة لازم. خلينا نشوف بلكي ينفتح، ما عاد نتعب حالنا. خلينا اي والله صحيح. okay بسم الله. okay دقيقة. شوفوا ينفتح لو لا. لا والله ما مغلق. okay مغلق حاليا الرجاء. اوه شوف شنو طلع لي. شكو؟ طلع لي هذا الجهاز مال كشف المعادن. okay حلو. شنو هاي؟ الله الله بلوكات ذهب. okay اكسر خلي. اوه بوابه، الحين نقدر نصنع بوابه. اوه راح اصطاد. شوف راح يطلع لي شيء مرة اسطوري. شوف شنو؟ اوه شوف راح اطلع. شوف شنو راح يطلع لك؟ اتحداك يطلع لك شيء مميز. الله العظيم اني متاكد انه راح يطلع لي شيء مرة بطل، يمين بالله. اجت السمكة، اجت والله يمكن تطلع لك سمكة محظوظ انت، او كتاب. كتاب مطور او saddle. اي شوف سمكة طبيعية مثل وجهك. امشي لك. okay البزونه، تعال بزونه من اريد. okay طلعت لي diamond رهيبة. okay خراف ال rainbow. okay خليني نكسر. الجزيرة انترست. okay شنو امير؟ تصدق شباب هذا التحدي الاول مال الطريق او مال كوكب ال dirt وطلعنا كذا، يا ساتر. okay التحديات الجاي شلون؟ يا رب استر. خلينا نشوف شنو هذا اللي طلع لي. اسمع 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 اوغا، اسمع. طف، جاي اسمع الصوت؟ اي okay تعال خليني اكسر البلوكات على السريع. طلعت لي ساعة، بلوكات، باكيتات، او بيضة تنين. ختمنا ماينكرافت. شنو هاي؟ ختمنا ماينكرافت شباب. okay تمام. اللي بعد اوه شنو؟ بيض التنين بالماي، والله حلو. okay خليني اكسرها. راح تنفجر راح تنفجر. هم زي قتلته. okay ثواني خليني نشوف شنو هنا. اوه حلو، مكتبه. لازم نفتح كل البلوكات مال الحظ. okay نكسرها نشوف شنو. اوه دروع. هاي منو ضربني؟ اوه شنو رايك؟ ضربته قوية. شوف مرة قوية بالله. okay ما انفجر الحمد لله. هاي شنو ما اعرف. okay امير تعال خليني اجرب هذا. ثواني خليني اجرب هذا. okay شوف. okay اوه دمجت. افلت TNT. okay ماكو TNT. okay كسر اللي بقي. اوه انتبه راح اموت. okay خليني نكسر هاي، خليني نكسر ذني على السريع. اوه شنو هذا؟ شوف. اوه يا ساتر. اوه هرب. افلت. okay وقعت الجزيرة راحت شباب. لا امير تعال ساعدني. امير. اوه يلا يا امير باسرع وقت، يلا لازم نفوز بالتحدي. okay يلا بس. اوف افران. اوه هذا نمر. خطه كات. اوه بوجنات تعويذات، انتبه. okay تمام. شو. اوه حلو. ثواني خليني اجرب اني ايضا. ثواني عندي منها. اخر. لا والله ولا يا. اوه شنو اللي هذا؟ يا ساتر. اوه الحصان مالتي فلت. هذا شنو؟ عنده سلاح امير. قتله. اقتله. مليار و10 respawn. okay هذا صندوق شنو؟ يا الله امير هذا عنده سلاح قوي. قتلته خلاص من عنده. تمام. اوه حلو. creeper charge امير. افلت ترى والله قتلك ذاك. دقيقة خل هاي القطة هنا ليش ما يخاف من القطط؟ ما يخاف. ما ادري. ابلع. قتلته. ويقولون يخاف من القطط. يا ويلي. قتله. جلدته خلاص يزداد. انا ما عندي طعام، المشكلة. تريد هاي ناتش، خلي هاي golden apple. كفو. اما مطورة بعد وين تلاقي لك شي دلال. كفو. كمل. سيف. okay ارنب القاتل قتلته. تمام. ما تخاف. امير هاي المرة مشكلتك. يا رب ما. اوه همزين اكلت لك ال Notch apple اللي اعطيتك اياه. شوف كفو الصديق شلون؟ والله كفو امير ساعدني. شوفوا شباب بنات، قبل لا نكمل التحدي، خلي تروح اللافا. قبل لا نكمل التحدي هذا اريدكم هسه كلكم تحطون like وتشتركون بالقناة اذا ما مشتركين، وتفعلون جرس الاشعارات، لان راح تشوفون بعد شوية شغلات رهيبة بعمركم ما شايفينها. وتابعوا هذا المقطع حتى النهاية. اهم شيء تتابعون الفيديو كامل، حتى نعرف شنو موجود داخل الكوكب مال ال emerald شباب. اوه okay هذا ال golden. كسرته ليش يا غبي؟ golden apple طارق. لا. okay يا عيال. okay هاي بلوكات حظ لازم ناخذها. ثواني. okay نحطها بهذا المكان ونشوف شنو داخلها. اوه شنو هذا؟ مسدس وطلق. okay تمام. okay يا عيال. okay خلينا ناخذ هذا المسدس. غير block. okay جربت عليك المسدس. ثواني. okay لا تحرك لا تحرك. ها قوي؟ والله يخبط. okay تعال خلينا نشوف بعد اكو بلوكات حظ ظلت او ماكو. okay كملنا بلوكات الحظ يا الحمد لله أوغا. والشكر. الحين راح اصعد واشوف شنو اللي موجود. okay ما عندي بلوكات. okay تعال okay اسوي لك درج، راح اسوي لك درج من مكتبه. تعال okay اسعد، كفو اسعد، كفو اسعد. كفو. يلا اسعد، يلا اسعد. يلا يلا خلينا نشوف. اعتقد اقدر افتح اسعد. الحين. اوه انفتح. هلا شكو بي شكو والله. بي شكو بي. داخله كيك. ولا هذا شلون راح ناخذه كله ويانا؟ اخذ لك بس كيكة، اخذ لك بس حطه كيكة. بال ender chest، حطه بال ender chest، حطه بال ender chest. okay بس okay كيكة واحدة. Okay كم كيكة يريد؟ والله ما ادري، خله كله بال ender chest يعني. okay خليته بال ender chest، خليته. اي خليته واخذت وياه حبات. okay يلا يلا امشي امشي امشي، خلينا نرجع، خلينا نرجع باسرع وقت. okay يلا يلا نرجع يلا. باركور، نرجع باركور نفس اي الشيء. طبعا طبعا نرجع بالباركور يا عيال، لازم يكون هذا التحدي سهل. Okay لازم ما اطيح اني، لازم ما اطيح، لازم ما اطيح يا عيال. Okay وصلنا الحمد لله والشكر. وينك يا امير؟ okay انا وراك سبقتك. وراك، امشي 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 okay امشي امشي. okay هاي مستحيل، اريد بلوكات. هاي عندي block. Okay نخليها بهذا الشكل. Okay انا هم طحت. Okay شباب بنات يلا خلينا نكمل الطريق ونرجع. يلا let's go. يلا يلا يا امير جاهز؟ امشي امشي. Okay لا إيه، ترمي جاهز، عليه، يلا، لا let's ترمي go. عليه بلوكات، لا ترمي عليه ايش. يلا صعدت، okay، يلا okay. يلا يلا. ها عم احنا وصلنا وصلنا. اوه يلا يلا سمعوني. اوه مبروك جبتوا الكيكه، يعني انتم فزتوا حاليا بتحدي كوكب بيت ال dirt، فلازم الحين تصعدوا له باي طريقه وتشوفون شنو داخله. اعطينا بلوكات. لا ما اعطيكم بلوكات، انتم دبروا حالكم. امير عندك بلوكات؟ والله يا اخي عندي فقط بلوكة صوف خضراء وبلوكة صوف طيب ثانية راح خضراء. اساعدكم. خلاص خلاص، لا عليكم انا زعلت الله. عليكم. اسمعني يا امير ويا اوغا، اكو خلف ذاك الطريق ال diamond تلقون صندوق تلقون به الادوات اللي تحتاجونهن. Okay Okay يلا يلا امشي الله يا يعطيك امير. العافية، امشي الله يعطيك امشي. العافية خالي، الله يعطيك Okay. العافية. يلا امشي يلا امشي. يلا خلينا نشوف يلا شنو جاي. موجود هنا. Okay امشي يلا يلا، امشي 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 امشي، امشي. امشي، Okay امشي، Okay وصلنا. وين الصندوق؟ وصلنا ورا هذا المكان، ورا هذا المكان، ورا هذا المكان. المفروض المفروض تعال تمام نصعد من هنا. تمام. تعال Okay تعال نصعد تعال، من هنا. تعال. كفو كفو كفو. Okay هلا والله. الصندوق. أو، أنت يلا وين رحت؟ طلع. اوه هذا ساعدني. لقيته؟ إيه، والله لقيته. حسبالي هو لقيته. ايش بيه؟ Okay هذا تعال. جميل جميل، بلوكات جميلة يلا موجودة امشي هنا امشي بالله. بسرعة، امشي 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 امشي. Okay هلا ليش والله. كسرت هذا خطيه؟ ليش على كسرت السريع على هذا؟ السريع. يلا يلا شباب اني متحمس اكثر من عندكم حتى نعرف شنو موجود داخل كوكب ال diamond، كوكب ال dirt. Okay يلا يلا يا اوغا مبروك مبروك، راح تعرف شنو كوكب ال dirt شنو داخله. يلا امير تعال، وينك وينك؟ يلا انا جوعان، دا اكل دا اكل. امشي امشي. Okay انا راح اصعد قدامك. Okay راح اسوي طريق. Okay يلا يلا مو مشكلة. انا اسرع منك، انا اسرع. اصعد اصعد، روح روح كفو. يلا. يلا بسم الله. Okay كفو يا امير يا ملك الاساطير. Okay مو ملك الحمير. اي كفو. Okay يلا. طبعا انا بصراحة اتوقع ما دام هذا الكوكب dirt اتوقع اكو اشياء تتعلق بال dirt. ها طحت. كمل كمل ابني ابني انت ابني انت. Okay انا راح اصعد بهاي الطريقة، راح اصعد بهاي الطريقة. لا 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 انتظرني اوقع اسوي درج حتى نقدر نرجع نصعد. مشكلتك انا بدي احصل الاغراض الي. خليني اشوف شنو داخلي. Okay يلا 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 يا عيال. Okay امير بده يصعد. عندك يا برع يا Okay سحبت عليك. تمام خلينا نشوف. هلا والله وصلت وصلت يا عيال، وصلت وصلت. Okay وين امير؟ اوه سواله درج. درج افضل، انا احس الدرج. خلينا نشوف منو يوصل الاول، منو يوصل الاول. Okay يلا اكيد انت توصل، غير اني طحت بالماي. مشكلتك هاي مشكلتك. Okay يلا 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 يلا. لا لا تقولي وصل، والله سواها وصل، انا وصلت قبلك. Okay yes وصلت. تمام وينك انت؟ انا رحت من ورا. تعال هذا الباب منا يا noob، تعال. Okay. تعال خليني. لا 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 طحت. Okay خلي اساعدك، خلي اساعدك. وينك وينك وينك؟ انا موجود من الخلف، انا من الخلف. تعال يلا. Okay شباب بنات حاليا راح ادخل ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، بس خلينا نسوي لنا اول شيء طريق من هنا حتى ما نطيح. تمام Okay. السلام عليكم. هلا والله، وخر وخر. يلا جاهز حتى نفتح الباب ونشوف شنو موجود. Okay بسم الله الرحمن الرحيم. كسره. اوه لحظة، صناديق. هلو شنو هاي؟ هي قلت لك من البداية، قلت لك من البداية وانا جينا انا كله من وراك يا اخي. لا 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 شباب شنو هاي الدروع الفاشلة؟ ثواني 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 امير ثواني. راح تجربين؟ لا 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 لازم اجربها، لازم اجربها حتى المتابعين ما يزعلون. راح تصير الرائحة مالتك خايسة يا اخي، انصحك ثواني ثواني ثواني، اصبر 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 اصبر. اوه والله العظيم خدعنا هذا الشخص يا عيال. Okay يعني نصيحة من عندي. اشوف شكلك شنو هاي الدروع؟ ايه شنو هاي الدروع الفاشلة؟ لا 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 انا ما يعجبني. امشي خلي امير، خلي نروح نسوي التحدي مال ال diamond، شكله احسن بمليون مرة. سد سد هذا البيت، ما البيت ما يفيد يمين بالله. ثواني والله العظيم توقعت داخله شيء رهيب. Okay بيت فاشل. okay خلينا ننزل باسرع وقت يا تعال. عيال. انزل انزل. اريد golden apple، راح اموت اني، راح اموت، راح اموت. مشكلتك انا، شو لي علاقة بك؟ انا ما كل ما عندي golden apple، اخر واحدة اكلتها اني. okay، كلها. شنو طلع؟ اوه، اكو golden apple طلع. اوه والله. ايه. okay يا عيال. هذا لا. boot iron، طلعوا شغلات ايرونيه، let's go. Okay، عندي bucket مال ماي، راح اسوي هاي الحركه، شو تسميها انت؟ okay. MLG MLG. سويتها، كفو. اوبا، شفتك شفتك شفتك. اه حلو حلو، اعطيني golden apple، اعطيني golden apple. هيا اوجا، ها شنو داخل الكوكب مالتي؟ انت احترم نفسك انت، والله العظيم خدعتنا. شنو هاي الكوكب مالتك الفاشل؟ قتله قتله قتله. شنو هذا الكوكب الفاشل؟ لا لا لا. يستاهل. ها يا اوجا، ها مو قلت لكم لا تروحون لهذا الكوكب؟ انت اسكت صديقي، الكوكب مالتي مال ال emerald احسن. لا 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 يا اوجا، اسمعني، اني راح اسوي لك تحدي سهل، اذا فزت بهذا التحدي اوعدك والله العظيم راح تشوف شغلات بعمرك ما شايفهن. ها، مثل شنو يعني؟ تعطيني دروع من ال dirt؟ لا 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 لا. امير، انت شنو تتوقع راح تحصلون داخل كوكب بيت ال diamond الاسطوري؟ والله العظيم اني متفائل، لان قلت له من البدايه، هذا الغبي اوجي، قلت له من البداية تعال خلي نروح لهذا ال emerald، كوكب ال emerald وكوكب ال diamond، ولكن هو ما يفتهم، قال لي لا خليني اروح لل dirt، نروح نسوي تحدي. اوه خلاص خلاص، لحظة لحظة يا امير. okay، ما صار شيء ما صار شيء، على الاقل انتم استمتعتوا والمتابعين استمتعوا بهذا التحدي، مو؟ يعني شوية شويه. الحمد لله التحدي كان اسطوري. طيب، تعال يا امير، اسمعني اسمعني، تعال يا فاشل، تعال. تعال تعال، اسمعني. شوف يا امير ويا اوغا، انا راح اسوي لكم تحدي كوكب ال diamond الاسطوري، ولكن اذا واحد من عندكم حاول يغش او خسر راح يحذف قناته، سمعتوا؟ ها؟ لا، اني الصراحة ما اقبل هذا. اني ايضا ما اقبل. يعني شنو فاشلين؟ اني راح اعطيكم كوكب ال diamond داخله شغلات اسطورية. نفسك ولك، امشي امشي، عوف هذا، اسحب عليه، خليه يروح لهذا مال كوكب ال emerald، اسحب عليه. اوه لحظة لحظه، سمعوني انتم، انا اللي يخسر بالتحدي مالتي راح يموت، سمعتوا؟ امير، امشي للقناة احسن. اهلا وسهلا. okay، احنا موافقين على التحدي مالتك، شنو التحدي؟ اوه اسمعني يا اوغا ويا امير يا فاشلين، هنا أنا موجود تحدي ال diamond هذا، اريدكم تسوونه من البداية، okay؟ ولكن هاي المرة راح تشوفون اكو بلوكات حظ اسطورية، لازم تجمعونهن وما تكسرونهن، okay؟ Okay. يلا امشي امشي قدام، يلا. امشي امشي يا امير، امشي امشي، الباب منك موجود، لازم نسوي التحدي. قاعد قاعد يلحقك قاعد. اوه، ايش تريد من عندي؟ نسيت احذرك يا اوغا انه لازم تنتبهون، okay؟ حاضر حاضر حاضر. امشي. امشي امشي امشي، خلينا نروح للبداية، امشي مال التحدي. يلا بينا يا عيال، والله العظيم التحدي راح يكون هذا اسطوري. الحين احنا خلصنا كوكب ال dirt الفاشل، هسه راح نروح الكوكب ال diamond الاسطوري يا عيال. okay، خلينا ندخل منها طريق مختصر، okay. تعال، تريد البداية؟ اريد golden apple، اعطيني golden apple، ما عندي طعام. والله ما موجود عندي، فقط لحم غير مستوي، كوكيز ايات. okay، خلينا ناكل هذا السمك، سمك سموك، خلينا ناكل السمك يا عيال. المفروض البداية هي النهايه، اوه النهاية من قبل شوية البداية مو؟ لا لا لا، البداية وين؟ البداية هناك هناك، تعال تعال تعال. لا هي مو البداية يا غبي. تعال، اكو مقولة يقولون عليها الناس: البداية هي النهايه. لا، هاي البداية من هنا يا عيال، هاي البداية، تعال انا هنا موجود. Okay، يلا ماكو مشكله، وصلت لك بالباركر، انا سويته ها. Okay، كفو كفو كفو، تعال تعال، هذا هو البداية مثل ما قال، لازم تكملون التحدي من البداية، خلاص مو مشكله. Okay، هم زي ما دمجت. ها وينك؟ هلا والله. يلا جاهز؟ تريد كوكيز؟ تعال. اعطيني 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 كوكيز، يا ريت يا ريت. Okay، اخذ اخذ. Okay، خلي اكل، ما يزود الدم مالي، ليش؟ يمكن لان بس هاي دروع الفقيره. Okay. ايه اكيد اكيد، هاي لحمانيه غير مستوية. تمام. جرب اكلها، امانه حلوة هذه، قلب الدجاجه، اكل اكل قلب الدجاجه. تسممت اني، تسممت تسممت. غير ما قال لك لحم. Okay، مو مش يا اخا يا غبي، خدعتني. ايه، شنو قلب دجاجه؟ هاي شو اسمه، العين مال spider. واني اقول وين اكو قلب دجاجه بماينكرافت. Okay، يلا يلا. Okay، انا عندي بدات تزيد القلوب اللي عندي. طبعا شباب بنات، حاليا التحدي هذا راح يكون اسطوري. يلا يلا، هي لا تغش، شنو قال؟ قال لا تغشون. Okay، قال اكو بلوكات حظ، وين موجودة بلوكات الحظ؟ والله ما ادري، خلينا ندور عليهن يابا. Okay، مو مشكلة مو مشكله. يلا يا عيال، okay كملنا التحدي، والله رجعنا من البداية بس يلا مو مشكلة. Okay، الحمد لله والشكر، حاليا وصلنا يا عيال. اوه، اكو باب هناك، ثواني ثواني. Okay، يلا يلا يا امير، انت جاهز؟ جاهز؟ امشي امشي. يا اخي امشي. انا خلصت ورجعت ودا انتظرك الحين. انا اكو طريق مختصر. اوه طريق مختصر، حلو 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 حلو. إيه. okay يلا جاهز يا اوغا؟ حتى هذا الباب جاهز؟ وصلت. اوه وين الباب؟ وينه؟ وخر، وينه؟ انا راح ادخل، انا راح ادخل قبلك، انا وخر. راح اموت. okay okay ادخل قبلي، ادخل. يا ساتر يا ساتر. اي انتظر اريد اشوف شنو. لقيت شيء اسطوري. لحظة لحظة خليني اشوف شنو. وخر اريد اشوف شنو، وخر. لا لا okay. اوه يا ساتر. من يسكن البحر ويعبون. okay يا عيال. lucky block lucky block. okay لحظة لحظة خليني نشوف شنو اللي راح يصير. okay يا غبي هي جاي تسوي؟ لحظة وخر وخر وخر. انا والله فقع وجهك بهاي. اللي يطلع خليه يطلع، اللي يطلع. لا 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 اميره اميره، اعتقد هاي البلوكات نصعد بيه لكوكب ال diamond. golden apple، golden apple. شوف شوف جبت لك، انا اجيب لك golden apple. حلو انطيني من عنده، انطيني انطيني انطيني. شوف شوف اللي اوه فلوس. يا ويلي. okay حلو حلو. اعطيني golden apple، ما عندي طعام، اعطيني golden apple. ها يا اخي يا اخي يا اخي. okay خلينا ناخذ هذا. okay يلا امشي امشي للرجال، يلا روح للرجال، يلا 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 خليني اروح لهذا الشخص الغبي. okay اوه ما طلع طعام. okay لا لا خلينا نصعد باسرع وقت يا عيال، لان راح نصعد حاليا بالبلوكات مال الحظ حاليا، لان ما عندنا. يلا استاذ ديجولاس، يلا يلا. هلا والله هلا والله باوغا وامير. سمعوا، لا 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 تقتلني يا اي يا غبي، اسمعني. امير اسمعني، خلينا نشوف شنو راح يصير حاليا. شوفوا هذا الغبي الفقير اعطاكم تحدي فاشل، انا راح اعطيكم شيء احسن من عنده. هذا الكوكب مالتي مال ال diamond، اريدكم تصعدوا له ببلوكات الحظ، وان شاء الله راح يعجبكم الكوكب مالتي باذن الله. لا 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 امير لحظة، والله العظيم كوكبه مو اسطوري، مالتي احسن. تعالوا سووا التحدي مالتي. لا اول مرة يا اوغا ويا امير صعدوا الكوكبي، لان انتم فزتوا بالتحدي، وهاي الجائزة مالتكم. ها؟ اي صحيح اوغا. اي والله اي والله. امشي خلينا نصعد، امشي. okay بس انتبه لا تكسر البلوكات، لا يطلع لنا شيء سيء. okay اي عادي لو طلعنا TNT ما ياثر، هي خربانة خربانة. okay يلا يلا مو مشكلة، كمل كمل. والله عندنا كثير من بلوكات الحظ. يلا يلا يلا. استاكات الاف مؤلفه، الاف مؤلفه من بلوكات. طحت؟ امشي كمل ابني انت كمل، لا لا تعوفني تسحب علي، سوي طريقه سوي طريقه. okay okay مو قلت لك يا اخي لا لا تستعجل، لا تكسر، ما تصدقني. تمام مو مشكلة. يلا يلا يلا. ما كسر داني، انكسر الله حالا يا اخي. خلي ولن هاي الحركات ما تمشي علي يا اخي. اني ابني لك وبعدين انت تروح قبلي لك. هاي شنو؟ يلا يلا تعال انتظرك، اني خلي ارمي كم شغله ما احتاجها. ثواني. يلا يلا وصلت وصلت. او شنو طلع؟ بلوكة لابس للزله والله بالغلط. okay خليني ارمي هاي الادوات ما احتاجهن. okay okay. كلاب، هلا بالكلاب. امشي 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 امشي. تمام تمام، بس خليني ارمي هاي الادوات حتى ان شاء الله يطلع لنا شيء اسطوري باذن الله. وصلت وصلت اوغا وصلت. okay okay جيت لك جيت لك جيت لك. اوه وخر وخر يا قطط، وخر يا قطط يا غبية. تمام خلينا نصعد باسرع وقت. وصلت وصلت يا اوغا وصلت. جيت لك جيت لك. الباب مو من هنا، الباب من الجهة الثانية. يا باب يا باب بعدنا ما وصلت لكوكب ال diamond. امشي okay وصلنا وصلنا. يلا يلا يا رب يا رب. هاي القطط شنو تتبعك؟ والله ما ادري. امشي امشي امشي. okay وخر يا قطط. يلا يلا يا عيال والله. لا لا لا. يلا يلا خلينا. شنو هاي؟ لا هم انت طحت. يلا يلا already اطيح. اوكي جبنا العيد ترى، وصلنا من قبل ولكن يلا يلا من هذا. okay لو بدنا نسوي الطريق. okay يلا. هاي شنو اللي كسرت؟ طلع لك بئر. okay بئر والله ما ادري، بئر الامنيات ما ادري شنو. okay وصلنا، let's go. نكسر هاي. ولا تكسر البلوكات، انتبه انتبه. okay راح اكسر والله راح اكسرها. okay انتبه ولا اكسرها والله راح اكسرها. اوه يا عفو، خليني نطيحها خليني نطيحها. طيحها طيحها طيحها. دير بالك تجيبها على ذاك شو اسمه جويسه ما ادري شو اسمه. okay يلا يلا تعال. طاح بالماي طاح بالماي. وين طاح وين طاح؟ ثواني وين العملاق غرقان. شوف شوف هذا موجود هنا. ما يبين ما يبين، انا ما جاي اشوفه. هذا جو غرقان الخطية. هذا شفته شفته، هذا هنا يا عيال تشوفون. okay مو موضوعنا. يلا يلا خلينا نكمل. امير خلاص خلاص لا يطلع لنا شيء سيء وينفجر الكوكب. اي والله صحيح، انا اسف انا اسف. يلا تمام خلينا ننزل. اوه هذا الباب شفته، شفت الباب شفت الباب. okay شفتك يا حيلي حيلي حيلي. هذا سويت الطريق، يلا سويت الطريق سويت الطريق. تمام كفو كفو كفو. تمام. اوه اي والله طريق لا تكسرها لا تكسرها. اوه على حظنا. يلا بسم الله خلينا ندخل. okay 1 2 2 1 3. اوه جميل جميل. اوه شنو هاي الدروع الرهيبة؟ الي ثواني ثواني خليني ارمي هاي الادوات، خليني ارمي هاي الادوات. ثواني ثواني. الي هذول. okay يلا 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 يلا. خليني ارمي هاي الادوات يا عيال. God يا عيال هاي شنو؟ okay okay دروع ال diamond. okay wow diamond، ولكن هذا diamond غريب مو diamond. لحظة diamond عادي يعني. لحظة لحظة شباب، هاي مو دروع diamond عادية. تحسه مختلف، يعني الشكل مالته مرة والله جميل. ضربني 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 ضربني. okay 3 2 1. والله ولا دمجت الدروع يا عيال، ما لا والله تدمج بس قوية. قوية؟ okay تمام تمام ثواني. اوه بلوكات حظ. okay okay لا مالتي هذول، مالتي بلوكات حظ. okay الحين شنو هذا diamond. okay تريد اخذها اني؟ اخذها ما عندي شيء. okay اخذ خليه عندك خليه عندك. الحين يا امير ما بقى عندنا بس تحدي واحد اللي هو نروح نسوي التحدي الرهيب اللي هو تحدي ال emerald، وان شاء الله هاي المرة راح يطلع لنا شيء اسطوري. okay ان شاء الله. اوكي لا لا تستاهل تستاهل. عندك pickaxe؟ ارجوك pickaxe pickaxe. لا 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 ما عندي ما عندي. هسه شي يطلعني يا عفو. يلا راح اكسر ال block، يلا عادي راح اكسرها بايدي. okay والله مسكين والله مسكين يا عيال. يا غبي اكسر ال block اللي فوقك واطلع. نلتقي شو ما تنكسر، حديد حديد. ها يلا يلا يا امير خلصنا التحدي، بقى فقط كوكب ال emerald الاسطوري. اوه لحظة لحظة سمعوني، اني التحدي مالتي راح يكون مو مثل هاي التحديات الغبية الفاشلة. هي احترم نفسك. خلاص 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 سمعوني سمعوني، اني اريدكم تدخلون لهذا الكوكب او المكان المربع الممليء او المليء بال magma block، اريدكم تدخلوا له وراح تلقون داخله بيت، هذا البيت داخله صندوق، اريدكم تجيبون الطفل اللي داخل البيت باسرع وقت. اوه والطفل هذا مال منو؟ هذا ابني محبوس داخل هذا البيت مخطوف، اريدكم تنقذونه. okay؟ ها امير مهمة سهلة. okay جاهز؟ يلا بينا يلا امشي امشي امشي. لا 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 ما يصير تبني طريق، ما يصير، البوابة موجودة منك ما يصير تكسر. okay okay يلا يلا يا امير يلا بينا. okay خلينا نشوف وين موجودة البوابة. اقول لك امير يا بابا هو يريد ينقذ ابنه، يعني شنو ما يهتمون. اي والله صحيح لازم ننقذ ابنه، لازم ننقذ ابنه باي طريقه. okay اوه وصلنا. يلا معكم. هاي اي والله وصلنا. وهذا الباب. okay كله لافا. نبني بلوكات حظ. اي ابني بلوكات حظ، بس دير بالك تكسرهم، دير بالك. okay خلي نشوف. okay منا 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 منا. اوه انتبه انتبه البلوكات حظ الحين حرقن، حط اكثر من block، حط اكثر من block. okay اول مرة ادري يحترقن والله العظيم. تمام وصلنا. شنو داخل هذا الصندوق؟ فارغ. لحظة. اوه لقيته لقيته ابنه. ابنه؟ هي شو اسمه حميد؟ لا ما ادري ما ادري، خليه اوديه الى. okay okay يلا يلا قبل نحرق انا بلوكات الحظ. يلا يلا تعال منا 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 منا، طريق مختصر طريق مختصر. وينه وينه ابني؟ الله عليكم انقذوا ابني. هذا جبته جبته جبته. اوه كفو كفو يا اوغ البطل، ما دام انقذت ابني راح اخليك تسميه اي اسم يعجبك. okay حميد. لحظة لحظة لحظة. okay راح اسميه امير سلاو. حميد. okay لا حميد. لا سميته امير سلو على اسمك. okay حميد حميد خلاص سميته حميد تمام. okay اوه مبروك يا اوغا، خلاص اريدك تاخذ ابني للبيت مالتنا اللي هو صاير بكوكب ال emerald باسرع وقت. يلا. اوه بس اعطينا بلوكات، عندكم بلوكات حظ. okay يلا يلا يا امير يلا يلا يا عيال متحمسوني اكثر من عندكم. okay يلا هيا خلينا نكسر التحدي. شنو طلع؟ طلع مسدس. okay يلا يلا كمل يا امير يا ملك البع. احترم نفسك لك احترم يلا نفسك. امزح وياك امزح امزح. okay والله الطفل هذا شكله اوه عادة تطيح للمرة الثالثة. okay خلي اسبقك خلي اسبقك اني. بكوكب ال dirt طحت وبكوكب ال diamond طحت يا اخي. noob noob صير مثلي صير مثلي، يعني ما جاي اطيح. تمام شوف اني اسطورة. okay غير اني شوف شلون تصعد انت، اني جاي اسوي بطريقة انت جاي تسوي بخط مستقيم. احترم نفسك هذا مو خط مستقيم. وينك؟ هاي هديه لك، خاف تقول اني غشاش. باخر لحظة متت. مات الغبي. يلا رجع اجيت ارمي عليك هاي البوشينات. يلا يلا جاهز جاهز. okay امشي يا اخي امشي. هاي شنو اللي خليتها؟ block غبية. تمام 1 2 3 4 5. امشي امشي اوغا، اصعد اصعد اوغا، امشي امشي. تحاصرت انا تحاصرت. انتظرني انتظرني. وصلنا وصلنا وصلنا. تمام تمام يلا مو مشكلة. اوه وصلنا الكوكب. تعال من هنا بنروح من هاي الطريقة. ثواني. okay. نروح على طول الباب على طول الباب. شوف شوف اوغا، شوف الطريق، شوف مستوى الاحتراف مالتي. لا تطقني بعين وقول ما شاء الله. شوف okay ما شاء الله ما شاء الله. يا رب يطلع مو مضبوط. والله مو مضبوط. ارتفع واحدة ارتفع واحدة ارتفع. ليش؟ okay okay ارتفع. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا انا راح افتحها هاي المرة، انا راح افتحها. okay بسم الله الرحمن الرحيم. اللي متحمس اللي متحمس حتى يريد يعرف شنو ثواني خليه يحط like. ثواني شباب. إيه. صحيح شلون نسينا، قبل لا نفتح الكوكب مال ال emerald اريدكم هسه كلكم تحطون like وتشتركون بالقناة وتفعلون جرس الاشعارات، ويلا بينا اللحظة الحاسمة. بسم الله الرحمن الرحيم. اوه وله شنو هذا المكان؟ وله اوه صناديق. مكان رهيب. ويا امير صناديق يا كلهن عبد بيهن الله. emerald. يا ساتر. لا كل صندوق بيه stack و28 بلوكة emerald. يا عيال لا لا راح لا نصير لا اغنياء لا يا عيال، لا. اغنى الاغنياء، راح نصير اساطير. wow okay. شباب والله مرة اسطوري ذا الشيء. لا مستحيل كلهن بيهن، لحظة خليني اتاكد، مستحيل كلهن بيهن، والله بلى. العظيم كلهن بيهن يا عيال. شوفوا شباب بنات، احنا من هاي اللحظة راح نصير اغنى الاغنياء في العالم، لان ال emerald اغلى من اي شيء في ماينكرافت، ال emerald نادر بشكل مو طبيعي. فشوفوا شباب بنات، هذا ال emerald نصه راح نتبرع به الاعضاء ال server ان شاء الله، راح نتبرع به لاهل المدينة. يلا يلا تعال امير، تعال تعال وياي، يلا، امشي، امشي، خلي نروح يلا، نجيب امشي. سكان المدينة كلهم يحصلون من هذا ال emerald المجاني. ف okay شباب بنات، يلا. وصلنا الى نهاية المقطع، شكرا على المشاهدة، لا تنسون هسه تضغطون like وتشتركون بالقناة وتفعلون جرس الاشعارات، وايضا تابعوني على الانستغرام، رابط حسابي مال الانستغرام بالوصف لا الله يرحمك. okay وبس، مع السلامة. وي okay على الاقل متت، ما متت، okay، متت.